380 ألف الكلمة ليكم من بعد ربيع ساعة تقريبا على EFM. أهلا وسهلا بكم سي لطفي. نرجع معك. طبعا موضوع الساعة هو مصير حكومة الفخفاخ. نعرفوا أن النهضة باش تجتمع في مجلس الشورى نتاعها في الويكاند هذا ويقولوا قد يحسموا في موقفهم من حكومة الفخفاخ. نعرفوا أن النهضة شاء من شاء هي اليوم الداعم الأول لحكومة الفخفاخ عدديا على مستوى الأرقام، هي الأغلبية في المجلس. أولا نحب نعرف موقفك أنت في المعارضة. نذكروا من اجتماع مجلس الشورى، ترى أنه من دوره المرة هذه الحسم ولا لا لازم قبة البرلمان هي اللي تنظر في الأشياء هذه؟ شوف علاش نحبوا ساعة حكومة الفخفاخ، علاش نحبوا تيحوها؟ يعني حكومة الفخفاخ عندها 4 أشهر، اليوم نطالبوا ب اللي طاح بها. يعني اللي يسمع فينا يقول شنو العبث هذا؟ البلاد مش مستقرة وعلى أبواب الإفلاس ولا مفلسة تماما، والناس تلعب نهار كامل وهي تبدل في الحكومات وتجي في الحكومات وتبدل في الوزراء وتجي في الوزراء. شجرة لها الطبقة السياسية هذه. في الحقيقة هو كي تجي تشوف ثم سببين يخليوك حكومة الفخفاخ لابد تطيح. ثم السبب الأولاني هو سبب أخلاقي صعب، يعني اللي صار غير مقبول وقوله تو تعلات وانا تفاجأت يعني ومصدوم حقيقة. الفخفاخ ما كنتش نتصور، ما كنتش نعرفه مليح، ما كنتش نتصور انه عنده هالاصرار هذا على البقاء في السلطة في خضم الشبهات اللي حوله. يعني الرجل اصبح ذو شبهة اليوم هكا ينعتوا. فيعني مفروض انه في السياسة تعرف ماهوش كيما في التقاضي العام او في الشأن العام. في الشأن العام الإنسان هو بريء حتى تثبت إدانته. في السياسة لا، ما فماش يعني اللي لا ميزون اكوزاسيون بوبليك مش حتى من القضاء شعبية تفقدك مع الأسف. يعني في السياسة المحاكمة تصير محاكمة شعبية، ما تصيرش محاكمة في المحاكم. الرأي العام كي يتشكل ضدك انتهى الموضوع. فانت اليوم في الظرف الصعيب كيف هذايا مطالب من الناس باش يعني تبذل وباش تعطي وباش يعني باي شرعيه انت اليوم موجود. كيف الذي شبه ان ينقذ البلاد؟ هذا عنوان بيانكم مهم. الاتحاد الشعبي الجمهوري تقولوا حلين، يا اما للحكومه طبعا ان تسقط، لازمها تسقط قلت انتم، يا اما بسحب الثقه من حكومه الفخفاخ بلائحه لوم او بتصويت على سحب الثقه. عندكم الحزام السياسي البرلماني الكافي باش تدعموا المقترح هذا؟ لكن ثم النقطة الثانية، أنا قلت لك أعطيتك النقطة الأولانية، النقطة أخلاقية. النقطة الثانية واللي تعدت مرور الكرام واللي ما وقفتش عليها الناس، لأن هذيك هي المواضيع نتاع العمق والمواضيع الجدية. هي الخطاب نتاع الفخفاخ اللي عملوا بعد 100 يوم. القراءة في خطاب الفخفاخ. خطاب الفخفاخ كانت فيه 3 عناصر. كان فيه عنصر ذاتي يبرر فيه في نفسه ما نحكيوش عليه، كان فيه عنصر ثاني اللي متفقين عليه الناس كل اللي هو تشخيص الوضع، لكن فيه عنصر ثالث شنو ناوي يعمل. اللي ناوي يعمل كان في جملتين، هذا المفارقات. اساس شنو ناوي يعمل هو الاساس الاقتصادي. علاش معمل الفخفاخ؟ شنو علاش باش قادم على الجبل هذايا؟ قادم على الجبل هذايا بتيتر 2 الاستثمارات العمومية اللي هي 8 مليار دينار، وقدم عليها بالبارتناريا بوبليك بريفي، الشراكه ما بين القطاع العام والقطاع الخاص ب 2.5 مليار دينار، يعني ب 10.5 مليار دينار. هذا باش قادم على الجبل هذا الكل. نحب نذكر الناس اللي تسمع فيا انه باش تعمل نقطتين نمو يلزمك تستثمر ما يعادل 21% من الناتج الداخلي متاعك. الناتج الداخلي متاعنا 120 مليار دينار، يعني 10.5 مليار دينار يجيو 8.75% من الناتج الداخلي متاعنا. يعني باش تعمل 2% يلزمك تعمل 21% من الناتج الداخلي. ايش بتنجم تعمل ب 8.75؟ راهو هذا المصيبه نتاع البلاد. ثم ناس ضخت فلوس، ما اكثر فلوس من الثوره ورد. لي بوليتيك دو رولانس اللي تعملوا في حكومه العريض ومن بعدهم الكلهم السيد وغيره، الفلوس اللي دايناها الكل مشاو في الجو دون اون بوليتيك دو رولانس في دفع. علاش ما تحركتش العجله؟ خلي باش تتحرك اليوم ب 8.75، لان ثم الشرط الاساسي اللي الاتحاد الشعبي الجمهوري ينادي به 8 سنين توا هو انه يكون عندنا حمائيه، اقتصاد حمائي، لو بروتكسيونيزم اللي تو العالم الكل ماشي البروتكسيونيزم. 8 سنين التالي واحنا نقولوا فيه البروتكسيونيزم. لو كان عملناه 8 سنين التالي تونس راهي جنة اليوم.
ارجع احمي اقتصادك بمصانع محليه بالاستهلاك نتاع المنتوج التونسي، هذا اللي تدعو ليه. لكن سي لطفي نحب نفهم اكثر. اليوم قلنا نهار سبت لي نهار الأحد مجلس شورى النهضه باش ينعقد داخل مقر الحركه. عاده هو المجلس الشورى يصير خارج المقر، لكن المره هذه يقولوا وحسب زملائنا في موزايك يقولوا انه باش يتم تقدير موقف سياسي ونقطه وحيده موجوده في جدول الاعمال نتاع مجلس الشورى، هي تحديد الموقف من حكومه الياس الفخفاخ. من الممكن انه الاتحاد اليوم ينسق مع حركه النهضه لاسقاط الحكومه. تقصد الاتحاد الشعب الجمهوري حزبنا؟ ما نسقوش، ماناش محتاجين باش نسقوا. احنا موقفنا واضح، احنا نعتقد أن الحكومة هذه لابد أن تذهب، لكن كيفاش يقع تعويضها هذا هو هذه النية. لكن الفعل نجموا تنسقوا مع حركة النهضة مطروح هذا؟ باش نقول لك احنا في البيان هذايا اللي بين يديك هو فما المقترح الأساسي وهو اللي احنا متفردين به اليوم واحنا طرحينه. يزي من رؤساء الحكومات اللي قاعدين يجيو، وكل مرة نجيبوا رئيس حكومة ومن بعد يقول لك هو باش نعمل برنامجي ويمشي ويقع تعيينه في الغرف المظلمه وما بين 4 من الناس ومتفاهمين عليه، وشخص يجيبوه باراشوتي. كما تو قاعدين نسمعوا يتحدثوا على هكا شخصيات. الواحد عنده بوه عمل له لوبينج عنده توا اكثر من عام ونص ولا عامين، مش لازم نذكر الاسماء ما يعرفوه، من لا بلاس فينانسيير نتاع البلاد، من العائلات اللي شو هذا الموضوع؟ موضوع انه العائلات نتاع البلديه ونتاع درا شنو وجماعه اللي هون خزنيه قعدنا في الجو هذاك دون سيت اسبري لا. فهمت؟ اليوم لابد ان نخرجوا من جهويات مازالت تحكم في البلاد، تحكم فيها مالوغوزمون. هذا هو الوضع نتاع البلاد وهذا لازم نقولوه. كيفاش والأول مرة بالله في تاريخ تونس رئيس الجمهورية من جهة، ورئيس الحكومة من جهة عمرها لا حكمت، ورئيس البرلمان كيف من جهة أخرى عمرها لا حكمت، وتقول لي لا مازلنا نمشيو بالمنوال القديم نتاع الجهويات؟ مازلنا لأن اللي حركوا في الخيوط من تالي هما بيدهم. المنظومه ما تبدلتش، السيستم هو بيدو. العركه اللي موجوده في تونس نفس العركه اليوم. وقت تشوف العركه ما بين النهضه وما بين التجمع ما تحركتش النهضه من 2011 واحنا في العركه ما بين النهضه والتجمع. من 2011 صارت النهضه جابوا لها التكتل والبي دي بي حطوه لها في الوجه. جماعه التجمع دزوهم من قدام خاطر هما وقتها ما نجموش يظهروا. صارت الحكايه هذيك دخلنا في 2012 2013 عاود خرج التجمع في شكل نداء تونس، باقي النهضه والتجمع. اليوم النهضه والتجمع، يعني هذيك هي الحكايه. راهي الحركه الطبقه السياسيه والقوى السياسيه اللي من رحم الثوره للتو مازالت ما تبلورتش وللتو ما خرجتش. هذا لازم تفهموا الناس. العركه وين مهزينا، وهذوما عركه ما هيش على مصالح التوانسه. ما تلقاش فيها كسوا تلقاش طرح عند حركه النهضه ابدا، تلقاش طرح عند التجمع ابدا، وانما هي كلها حمله انتخابيه. من نفات للحمله الانتخابيه نتاع 2019 دخلنا مباشره في حمله انتخابيه. ترجع ورقه تعيين شخصيه وطنيه جديده لتشكيل حكومه رئيس الجمهوريه، هكا تقولوا؟ لا، بعد اسقاط طبعا حكومه الفخفاخ. هذه الدعوه نتاعكم؟ لا شو ما تقولوا؟ احنا نقولوا ايا كانت الاسلوب اللي باش تتيح به الحكومه نتاع الفخفاخ. 3 سيناريوهات، 3 سيناريوهات، زوز نتائج. 3 سيناريوهات، زوز ترجع فيهم الكلمه للرئيس وواحده ترجع فيهم كلمه للبرلمان. احنا ايا كان السيناريو اليوم لابد انه التوانسه يكونوا على بينه من الشخص اللي باش يجي. ما عادش عندنا فرصه باش ثم كرتوشه اخرى. كيفاش الشخص اللي باش يجي نحلوا باب الترشح قدام الشخصيات الوطنيه اللي رغبه ترى في نفسها الاهليه باش ترأس الحكومه. لكن الشخصيات هذه لابد ان يكون عندها شيء من التزكيه من الكتل البرلمانيه. يجيوا الناس هذوما قدام البرلمان، يقع الاطاحه بالحكومه الاولانيه وتقعد جلسه مفتوحه باش نقعدوا في مقتضيات تعيينه في نفس الجلسه. فتقعد جلسه مفتوحه 24 ساعه 48 ساعه 72 ساعه مش مشكل. يجيوا الشخصيات هذوما 6 7 8 9 شخصيات ويقدموا برامجهم. يتبارزوا، مش يتبارزوا، يتناظروا قدام التوانسه قدام الرأي العام ببرامج حقيقيه. مش هتو عيني تو نمشي نعمل برنامج ونجي وخلي الناس يفهموا. اذا كان الكلمه باش ترجع للرئيس، الرئيس هكا شافهم، مش كما المره هذه خرج لنا شخص ما نعرفوش علاش فهو مش غيره. يقول ما بين الاسماء اللي اقترحت عليه. لا هو اقترحت، هو سيقترحوا عليه الناس ببرامجهم المره هذه. واضح. وهو يعين. سامحني تفضل. اذا كان كلمه البرلمان هاو قدامه الناس تعداو، والكتل النافذه يعني الحزب الاولاني هاو قدامه ويختار، عنده مسؤوليه قدام التوانسه. نحبوا المره هذه تصير بشفافيه قدام التوانسه.
شكرا سي لطفي المرايحي. الكلمة توا لسفيان بن حميدة. شكرا لطفي. عندي 3 نقاط نحب نحكي فيهم معك، 3 صغيرات وبر. اولا وقت اللي تقول الرئيس سعيد ما نستنى منه حتى شيء ويمثل خطر وهو محدود جدا جدا ونكتفي بقول هذا، انا بصراحه سمفي سورير، لانه اك جدا جدا هذيك اللي اكدت عليها وفات تتسمى بالفرنسويه اون سورشارج سيمونتيك. تولي موقف وموقف قوي برشا. مش خاطر فما كلمه اخرى ما حبيش نستعملها، ما واضحه، اما نومبيش انه استعمال سورشارج سيمونتيك هذيك تخلي انه موقفك تقريبا نهائي من رئيس الجمهوريه، راهو من زمان قبل ما يولي رئيس. مثال وتعتبر انه ما ينجمش كأنه يلزم يتنحى. المشكله وين؟ المشكل انه برلمان كما اللي عندنا توا تزيد عليها حكومه مترنحه، اذا ما نقولوش ساقطه كما اللي عندنا توا. اذا نكملوا نطيحوا رئيس الجمهوريه معناها نعملوا وضعيه فراغ في كل مؤسسات الدوله، وهذا خطر. طبعا لا انا متفق معك، أنا لا ادعو الى يطاح برئيس الجمهوريه، مش يتحط لي الكلام هذا ابدا. وانما انا اللي نقوله بوضوح والتانسة يعرفوني انا ما نحسبش برشا. انا نعتبر انه السيد هذا كما قلت انت لا يرجى منه خير وما مش بيعمل حتى شيء، لكن الحاجه الباهيه فيه انه اذا كان لا يرجى خير حتى الشر نتاعو قليل. يعني الشر المساوي نتاعو فين؟ المساوي نتاعو في خرجاته في تصريحاته. الفعل ماهوش بيفعل حتى شيء، عاجز عن الفعل، خاطر باش تفعل يلزمك خيال. انا دي بقول هذايا المشكل اللي يقولون دستوريا والله محدودا. انا نقول راهو كما قلت تيودور روزفلت، شنو صلاحية رئيس الجمهورية؟ صلاحية رئيس الجمهورية راهو مش الموجود في الدستور النص عليه، هو ما لا يمنعه الدستور. هذا صلاحية رئيس الجمهورية. سو كو نانتردي با لا كونستيتيسيون، هذاك هو صلاحية رئيس الجمهورية. هذا باش شكون ينجم يقدو راجل عنده خيال، عنده رؤية، عنده فكر. هذا مع الاسف انا نعتبر انه مش قادر. النقطة الثانية حبيتنا نحكيها معك هي حكاية دعوتك للحمائية الاقتصادية، البروتكسيونيزم. هو صحيح المسار هذايا مسار دولي، وراه حتى في أعتى الاقتصاديات الليبرالية الحمائية هي الأساس اللي تقوم عليه النظام الاقتصادي متاعهم، راه يسكر وقت اللي حاجته. مش لكن البروتكسيونيزم هذا مع رجال الأعمال اللي عندنا راه باش يولي مصيبة كبيرة. أو علاش؟ على خاطر اللي عندنا رجال الأعمال أو برشا منهم على الأقل ياخذوا ما يعطيوش، استانسوا هك، تربيوا هك. معناها كي ياخذوا قرض ينفستيس با. فما المثال الشعبي كي ياخذ قرض يبدل المراه والكرهبه هكا نوهم. معناها يعملوا على الدوله باش في كل بعد فتره تنحي لهم تعمل اعفاءات في السي ان اس اس وفي الضرائب وحتى في القروضات اذا لزم. ثم انهم مونوبول عاملين الاقتصاد الوطني، ومش انا الكلام نقوله، يقولوه حتى برشا ناس اخرين، انه اون دوزين دو فامي 12 عائله تقريبا تتحكم في الاقتصاد نتاع البلاد. بمعنى انه البروتكسيونيزم اللي هو كي تعملوا الدوله في ظروف عاديه، في ظروفنا احنا ينجم تولي للاسف ولا قدر الله اون بريز دوتاج نتاع المجتمع الكل. لا شوف انا مش متفق معك. علاش؟ على خاطر انت اللي تحكي عليهم هذوما اللي تسميهم انت رجال الاعمال، ال 12 عائله هذوما اون فيت ماهمش رجال اعمال، هما ناس بزنسه، هما ناس يمثلوا ماركات ومصالح اجنبيه في تونس. هذوما اكبر اثرياء اللي موجودين في تونس.
تو كان تحب نقولهم لك بالعائله نقولهم لك بالعائله، ما تحملوا مسؤوليتكم انتم كراديو. انت خاصه لخاطر هوني قد يكون زاد تشهير بناس ابرياء زاد سي لطفي مش لازم سي سفيان زاد. ما تقولوش قله شجاعه من لطفي المرايحي باش ما قالهمش. هالعائلات هذوما توت فاسون تدخلهم في البورصه في تونس تو تلقاهم اللي هما عندهم الشركات المدرجه في البورصه الكبار، ومكثرهم هما ناس عندهم كرهب يعملوا لي كونسيسيون تاع الكرهب، مربوطين بعلاقات اجنبيه، وهما يمثلوا الذراع الأجنبية للاقتصاديات الأجنبية في تونس. يعني هما مدخل للاستعمار نتاع تونس، يعني مدخل للمديونية اللي خذيناها كلها، والفلوس هذه اللي مشات غادي. نحن في خضم وفي ظل العولمة والاقتصاد العالمي هذايا نحبوا نقطعوا مع الخارج. لا مع الاقتصاد الخارجي كي عندنا ناس تربط مع الخارج. ما تستسهلش الأمور بالشكل هذا، الموضوع أعمق كثير يا سي وائل. ما نحبوا هما الاقتصاد الوطني. لا سيدي، لا ما همش اقتصاد، هما الاقتصاد اللا وطني. الاقتصاد الوطني هما كرؤساء المؤسسات الصغار هذوك لي بتيتي موين انتربريز 90% اللي هما 90% من الاقتصاد الوطني، هذاك الاقتصاد الوطني. اما هذوك من الباكو الكبير هذوما اللي هما محطوطين في البورصه عندنا، وتجي تشوف تلقاهم رقم المعاملات هاو حجمه قداش عندهم شركات، هم اللي عنده 100 شركه، لكن قداش يخدموا تلقاهم يخدموا كعبتين وكعبه. علاش؟ خاطر كلهم في البزنس، في المصالح الاجنبيه. هذا هو. انا وقت اللي نحدث فيك على الحمائيه هو مانيش بنخلي الدوله يقع ابتزازها، مانيش باش نحمي اشخاص، انا باش نحمي قطاعات. وقت اللي نحمي القطاعات باش نخلي المنافسه تصير ما بين التوانسه بين بعضهم. المنافسه اللي التوانسه من اليوم ما نجموش يجابوها مع السلع الاجنبيه، نحميهم من المنافسه مع السلع الاجنبيه، لكن نخليهم منافسه بين بعضهم باش يحسنوا في الجوده، باش يتحكموا في كلفه الانتاج، وباش تولي عندهم قدره تنافسيه حقيقيه بالحق. والنقطه الاخيره اللي حبيت نحكي فيها هي المقترح نتاعكم اللي اصدرتوه في البيان حول طريقه اختيار خليفه رئيس الحكومه. معناها الامبرسيون اللي عندي هو انه وفات قاعدين تقترحوا في كاستينج، والا بلوتو باش ما نقولش ديفيلي دو بريتوندون. كاستينج علاش؟ فهمت؟ ما الاحزاب السياسيه معناها منطقي وطبيعي باعتبار انه الحزب السياسي يطمح للسلطه. معناها طبيعي انه الاحزاب السياسيه باش ترفض الكاستينج هذايا وباش تمشي لانه عندها مرشحه هي فقط. هي حقها ترفض. اما انا انا نفهمك، وهذا انا نفهمك. اما انا اليوم شنو الخيال نتاعي اني نقترح حوايج اللي هي تمشي مع الدستور. اللي اقترحته هذا لا يتنافى مع الدستور. لا مي سي دو لا سيونس فيكسيون بوليتيك. لا سو ني با دو لا سيونس فيكسيون بوليتيك، سي دو لونيتي بوليتيك. إذا كان أنت عندك يونيتي بوليتيك، اليوم أنا تقول ثم شفافية تامة، وأني نحترم التونسي، وأن التونسي هذا اللي يخلص في الفاتورة. خاطر أنت وقت اللي يجيك أي رئيس حكومة ويقول لك هاتوا باش نصرحكم أنا كما عملت الفخفاخ، أنا صرحكم راهو الشاهد هاو واش خلاها البلاد، خلاها باركة. والشاهد قبل يقول ها نصرحكم، هاو الصيد خلاها باركة، والصيد وقت اللي جا قال نصرحكم، هاو العرايض خلاها باركة. تكردوا خلاوها باركة، شكون يخلص في الفاتورة؟ مو أنا وأنتي يا خويا. ما من حقنا على الأقل خلونا في شفافية مطلقة. يا سي الأحزاب ما تقولوش ما فما كان فلان، هم تعداو 7-8 من الناس، تراها شكون هاو ثم أجدر وخليته الأجدر ومشيتوا للأسوأ. أقل أدنى الإيمان يعني. واضح. به ملا خلينا نرجع أنا لنقطة مهمة جدا معك سي لطفي ونختموا بها. به حكينا ممكن على الاقتصاد، حكينا على السياسة، على الحكومة، وحكينا حتى على مواقف الكتل الحزبية في البرلمان. أما تو نحب نحكي معك على اللي صاير تحت قبة البرلمان في الأروقة والمكاتب. الحديث اليوم على العنف المسلط ضد المرأة، التحرش المسلط ضد المرأة. كيف اليوم عندنا مثلا النائبة مريم اللغماني عن الكتلة الوطنية اللي باش تتقدم بقضية عدلية ضد النائب عياض اللومي عن قلب تونس بتهمة التحرش والعنف. انت قاعده تلاحظ فيه من خلال طبعا حضور كتلتكم في المجلس، فما ممكن صديق قاعد يخلط لكم على ممارسات من النوع هذايا؟ انت تتحدث على ممارسات تم يعني الاخلاق العامه بالضبط، الاخلاق الحميده هذايا ما الحقيقه ما وصلناش. اما اللي قاعدين نشوف فيه احنا نشوفه في خطوره كبيره ياسر من بدايه البرلمان، انه ثم نيه مبيته لترذيل العمل السياسي
ونجحوا فيه تقريبا، والتوانسه تو ينظروا للسياسيين كلهم ما يسواوا شيء وما يصلحوا شيء. فوصلت الناس هذه أدت المهمة متاعها. هذه المهمة كانت ميسيون وانا بيان ديتيرميني وقاعدين ماشيين فيها. بطبيعة الحال قاعد ثم جانب كبير من الإعلام قاعد يعاون فيهم برشا، لأن وقت التجمع يتحرك أي حركة يقوم بها الحزب نتاع التجمع تجري له الكاميرا وتجري له الميكروات، فكانوا ثم ثمانية معناها ثم برنامج كامل مؤثر باش يعطي الصورة هذه. يعني تعديل العمل السياسي موكول تقول أنت للدستور الحر. التجمع قاعد هذا مهمته. التجمع اليوم حزب التجمع قاعد يقوم بالعملية هذه بنية مبيتة باستراتيجية واضحة. لا محالة هو أن يأخذ الفضاء اللي خلاه الباجي قايد السبسي وأنه قاعد يبني عليه، بيحاول يستبله جانب التوانسة على أساس أنه يبيع لهم فكرة أنه اليوم ممكن النهضة نلمدوهم في شكارة ونطيشون في البحر. أنه يعني اليوم احنا البلاد اللي نحبوا نبنيوها على أساس بلاد متاع تعايش، النهضة حزب فاشل. أنا متفق معك، حزب فاشل، لكن هم توانسة. متفق مع نفسك. لكن هم توانسة يعني فاشلين صحيح في إدارة البلاد، يمكن يتحملوا معناها مسؤولية كبيرة ياسر اللي خلاه بن علي كملوا هما. لكن اليوم لابد أنه ثم ديمقراطية ولابد أن الناس كل موجودة، وإحنا كما رضينا بأنه التجمع يعاود يتجد في حزب، نرضاو بالتوانسه الاخرين الموجودين. ثم هذا قرار نتاع التوانسه في الانتخابات هي اللي تعطي في النهايه شكون يكون موجود شكون ما يكونش موجود. فاللي قاعدين داخلين فيه اللغو هذايا اللي ما يقدمش بينا، يعني مانيش قاعد نسمع في خطاب سياسي في طرح اقتصادي. تو قبيله تحدثنا على الحمائيه تناقشنا فيها شويه وان كان بحيز قليل، لكن فما شيء تناقشنا فيه، ثم مقترح فما طرح، وين الطرح الاخر؟ ما نسمعوا في حد شيء. يعني يا سيلونس اسورديسون، يعني ثم لغو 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 في النهايه ما هوش في مصلحه التوانسه. شكرا لطفي المرايحي رئيس الاتحاد الشعبي الجمهوري، يكون ضيفنا في 90 دقيقه. نذكر اللي من بعد لحظات نستقبلوا تليفوناتكم على 31 380 ألف. بالتوفيق. سفيان بن حميده يعطيك الصحه، موعدنا نهار الاثنين. بون ويكاند ان شاء الله. وطبعا باش تتابع الاحداث اللي باش تصير في الويكاند اساسا حزبيه وسياسيه. 31 380 ألف مواصلين في 90 دقيقه.